السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اذا كما شفتوا معايا في الصوره، الدرس ديال اليوم هو فراشة دوبلور. اول حاجه غادي نبداو بها ان شاء الله هي الاسفل ديال الفراشة اللي هو الدوبلور. اذا نبداو الدرس ديالنا على بركه الله. اذا نبداو ان شاء الله. دونك الطول ديالي ناخذ القياسات. طول 1.30 متر، دورة ديال الصدر 26 سنتيم، تركيز 22، دورة ديال الرقبة 10 على 16 سنتيم، دورة ديال الحوض 28 سنتيم، وليفازمون يعني الجلايل يعني الوسع اللي تيكون لتحت في الموديل 40 سنتيم. اول حاجه درت خديت 75 سنتيم في هذا الاطار على الطول اللي غادي نحتاج اللي هو 1.30 متر زائد القيمه ديال الخياطه. بالنسبه للدوبلور ديال الفراشه كيكون مسدود من الامام ومن الظهر، يعني ما كتكونش الخياطه في الامام، يعني تيكون توب متني من جهه ديال الامام وحتى من جهه ديال الظهر ان شاء الله الدرس. اذا اول حاجه غادي نبدا بها غادي ندير تركيز اللي عندي فيه 22 سنتيم من هذه الجهه ومن هذه الجهه باش ما يجيني حتى شي اعوجاج في الثوب. 22 سنتيم غادي ننزل عليها القياس ديال دورة الصدر اللي عندي فيها 26 سنتيم. من بعد غادي ننزل ب40 سنتيم ديال ارتفاع الظهر، غادي ننزل في ارتفاع الظهر غادي ننزل فيه دورة ديال الحزام. انا القاعده اللي كنخدم بها هي دوره ديال الصدر كنقص منها 2 سنتيم. بالنسبه لكم يمكن لكم تاخذوا القياس ديال دوره الحزام. هنا غادي نقص من دوره الصدر 26 سنتيم، غادي تولي عندي 24 سنتيم. من بعد غادي ننزل بارتفاع الحوض، غادي ننزل ب60 نفس الحاجه هنا 60 سنتيم، وغادي ننزل عليها القياس ديال دورة الحوض عندي 28 سنتيم، وغادي ننزل القياس ديال ليفازمون اللي عندي 40 سنتيم. من بعد غادي نصل النقاط. على هذا الشكل هذا، وهنايا غادي نخليو 30 سنتيم مفتوحه ديال الفتحه، لان 40 سنتيم صعيب شويه باش الواحد يتمشى على خاطره. من بعد غادي نجي لهذا المكان وغادي ندير 10 ديال السنتيم، نفس الحاجه هنا 10 ديال السنتيم. من بعدها غادي نحسب 4 ديال السنتيم، نفس الحاجه هنا 4 ديال السنتيم. غادي نجي لهنا وغادي ننزل ب 16 سنتيم ديال دورة الرقبه، ها هي 16 سنتيم. من بعد غادي نجي لهنا من هذه النقطه وغادي ننزل ب 13 سنتيم. دابا حنا كنخدم هنايا الحزام اولا سميطات ديال الدوبلور 13 سنتيم على هذا الشكل هذا. ومن بعد نكمل بيدي، غادي نجي لهنا بهذه الطريقه نفس الحاجه هنا على هذا الشكل هذا. كيجيني هنايا فاش من بعد ما كنفصلو كيجي على شكل قلب. دابا غادي نمروا الجهه ديال الظهر، غادي ندير 10 ديال السنتيم، من بعدها 4 ديال السنتيم ديال السماط ديال الدوبلور. هنا غادي ننزل بالتركيز اللي عندي فيه 22 سنتيم،
من بعدها مباشرة غادي ننزل ب40 سنتيم ديال ارتفاع الظهر. من بعدها مباشرة ارتفاع الحوض اللي فيه 60 سنتيم. نفس الحاجة غادي نديرها من هذه الجهة هذه. غننزل 22 سنتيم ديال التركيز، 40 سنتيم ديال ارتفاع الظهر، 60 سنتيم ديال ارتفاع الحوض. النقاط ديال التركيز غننزل عليهم القياس ديال دورة الصدر، عندي فيها 26 سنتيم. ارتفاع الظهر غادي ننزل عليه القياس ديال الحزام 24 سنتيم. وبالنسبة لارتفاع الحوض طبعا غننزلو القياسات ديال دورة الحوض اللي عندي فيها 28 سنتيم. من بعد غادي ننزل لتحت للاسفل وغادي ندير ليفازمون اللي محتاجه اللي فيه 40 سنتيم. فوالا. من بعد غادي نصل النقاط غادي نجي لهذا المكان هذا وغادي ندخل هنا ب10 ديال السنتيم. من بعدها 4 ديال السنتيم ديال السماطي وكنصل هاد النقاط بهذا الشكل هذا. وما تنساوش غادي نطلعوا هنا ب 30 سنتيم ديال الفتحه باش يسهل عليكم تمشاو به. اذا من بعد ما سالينا الفصله ديال الدبلور ديال الفراشه غادي نمروا الان الطريقه ديال الفصله ديال الفراشه. اول حاجه نعطيكم هي القياسات اللي عندي في الطول 1.30 سنتيم، دوره ديال الرقبه 10 ديال السنتيم على 15، دوره ديال الكم 15 سنتيم، وبالنسبه ليفازمون يعني جلايل 50 سنتيم. هادو هما القياسات اللي غادي نحتاجو. هنا درت الاطار اللي فيه 75 سنتيم على الطول ديالي 1.30 زائد قيمه ديال الخياطه. اول حاجه غادي ننزل هنا بالنسبه للثوب راه تيكون مسدود من هذه الجهه هذه ومن هذه الجهه كذلك، يعني تيكون الثوب مطوي على 2 ومن بعد كيتطوى على 4 باش كيجي مسدود من هذا المكان ومن هذا المكان. غادي نبداو ان شاء الله. اول حاجه غادي نديرو كناخذوا القياس ديال دوره الرقبه، كناخذ هنا 10 ديال السنتيم وكنزل ب15 سنتيم وجوج ديال السنتيم في نفس الوقت. ما تنسوش بان الثوب راه مطوي على 4، يعني غادي ناخذوا دوره ديال الرقبه ديال الظهر وديال الامام. بالنسبه ديال الظهر كنزلو غير بجوج ديال السنتيم والامام 15 سنتيم ونرسمو التقريره ديالنا. من بعد غادي ننزل الجلايل وغادي ندير 50 سنتيم 50 سنتيم. وبالنسبه للدوره ديال الكم غادي ندير فيها 15 سنتيم في هذا المكان من هذه النقطه لهادي. وغادي ناخذ بيستولي اولا البيروكي. من بعد غادي نجي وغادي نصل هاد النقاط ديال دوره الكم مع دوره الجلايل. بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. من بعد ما تنساوش تطلعوا هنايا 3 ديال السنتيم باش ما يجيوكمش هاد الجوانب هادو طايحين في الارض. غادي ناخذوا مثلث وغادي نحطوه بهذا الشكل هذا ونديروا سطر بهذا الشكل. كنتمنى انه يكون الفيديو واضح ويكون الشرح واضح. بالنسبه للناس اللي مازال ما اشتركوش يشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس باش هكا يوصلهم كل جديد ان شاء الله. وكنقول لكم الله يعاونكم ومع السلامه، وان شاء الله نلقاكم بخير في الفيديو الجاي. الله يعاونكم.